أهلا بكم معنا في استكشاف جديد لمصادركم. اليوم موضوعنا شوي بخوف ومثير بنفس الوقت: عصر الذكاء الفائق. اللحظة اللي ممكن الذكاء الاصطناعي يتفوق علينا معرفياً، يعني في كل مجال تقريباً. بالضبط، والمصادر اللي بين إيدينا بترسم صور مختلفة جداً للمستقبل. في تحذير مشهور لنيك بوستروم بيضل يرن براسي، تبع أطفال بيلعبوا بقنبلة؟ هو نفسه بيشير لمخاطر يمكن ما تخطر عبالنا أصلاً. صحيح، والمصادر بتقترح خلينا نحكي 3 مسارات أساسية محتملة. تمام. الأول متفائل كتير، صح؟ نعم، عالم كله وفرة وتقدم. المسار الثاني بيحاول يكون أكثر حكمة، يعني إدارة للتحول هذا. والثالث؟ الثالث للأسف هو السيناريو الأسوأ، فوضى نتيجة سوء إدارة أو غياب التنسيق العالمي. طيب، مهمتنا اليوم نستعرض هالمسارات ال3 زي ما وردت بمصادركم، ونشوف كيف ممكن تأثر على حياتنا كلها: الصحة، التعليم، الاقتصاد، كل شيء تقريباً. صحيح، وحتى البيئة والأمن. خلينا نبدأ بالأكثر إشراقاً: العالم المتفائل. المصادر هون تحكي عن قفزات يعني هائلة. أكيد، كلام عن وفرة اقتصادية، إبداع علمي غير مسبوق. شركات زي OpenAI بتخيل هالشي. وفي الصحة كمان. طبعاً، بيحكوا عن إطالة أعمار بشكل كبير، يمكن بسبب حساسات نانوية صغيرة جوا جسمنا بتراقب صحتنا أول بأول. بالضبط، وعلاجات جذرية لأمراض كانت مستعصية، السرطان مثلاً. والتعليم كيف يتغير؟ كمان ثورة، تجارب تعلم شخصية لكل واحد، معلمين افتراضيين بكلفة أقل. يعني ممكن طالب رام الله مثلاً يحصل على تعليم ينافس أحسن جامعات العالم؟ هاي هي الفكرة تماماً، كسر الحواجز. اقتصادياً صندوق النقد الدولي بتوقع تأثير كبير، يمكن 40% من الوظائف عالمياً. 40% رقم ضخم، بس بنفس الوقت بيخلق فرص عمل جديدة. الفكرة إننا نحتاج سياسات تدعم هالتحول، مثل إعادة تأهيل أو تدريب. تماماً، برامج تأهيل شاملة. بس كل هالتفاؤل أكيد له جانب تاني. المصادر نفسها بتحذر من شغلات معينة، صح؟ أكيد، الخوف الأكبر هو فقدان السيطرة على حياتنا، يعني الحرية الصحية مثلاً. كيف يعني؟ إذا أنظمة الذكاء الاصطناعي هي بتقرر شو الأحسن لصحتنا، ممكن نوصل لشيء زي ائتمان صحي، زي نظام الرقابة الصيني الاجتماعي بس على الصحة؟ ممكن بيقيموا سلوكك الصحي وبيعطوك نقاط مثلاً، خطر كبير على حريتنا. وحتى بالحوكمة، مع إنه في كلام عن تعاون دولي وهيئة عالمية للذكاء الاصطناعي زي وكالة الطاقة الذرية. صحيح، في أمل بهيك هيئة للإشراف وضمان الأمان، بس خطر الاستبداد الرقمي بيضل موجود. نقطة حساسة جداً. هالتوتر بين التقدم والسيطرة موجود حتى بأفضل الأحوال. بالضبط، يعني تصور يوم عائلة برام الله بهذا العالم المتفائل. التكنولوجيا بتساعد بكل شيء، تنظيم، معلومات، بس المهمة تمحي الثقافة المحلية. أكيد، يعني ريحة الياسمين والقهوة الصبح بتضل موجودة. طيب، هذا الوعد المشوب بالحذر للسيناريو المتفائل، شو بالنسبة للمسار اللي بيحاول يوازن الأمور؟ الانتقال المدار؟ هون الفكرة هي الموازنة، نستفيد من قوة الذكاء الفائق، بس بنفس الوقت نحط ضوابط أخلاقية وتنظيمية قوية. أعطيني أمثلة. بالصحة مثلاً، الذكاء الاصطناعي بيحلل بيانات ضخمة، بيكشف أمراض مبكر، بس القرار الأخير بضل للطبيب والمريض مش للآلة. والتعليم؟ مدارس ذكية تتأقلم مع كل طالب، بس المعلمين والأهل إلهم إشراف ودور أساسي بالقيم. والاقتصاد؟ الذكاء الاصطناعي بيساعد بالتحليل والتنبؤ، بيوجه السياسات نحو الاستدامة والعدل، بس مع تركيز على التوجيه الأخلاقي. بس إدارة هالشيء تبدو معقدة جداً. شو العقبات اللي بتذكرها المصادر؟ التحديات كبيرة أكيد، أهمها العدالة. كيف نضمن إنه الفوائد توصل للكل مش بس للنخبة؟ الفجوة الرقمية يعني. بالضبط، خطر إنها تتوسع بدل ما تتقلص، وكمان خطر التقلبات الاقتصادية لو أخطأت الأنظمة الذكية. ودولياً؟ ممكن تصير خلافات وصراعات على المعايير الأخلاقية والتنظيمية، مين بيقرر الصح والغلط؟ وحتى لو في هيئات رقابة، بضل خطر إساءة الاستخدام للمراقبة موجود؟ طبعاً، قدرات المراقبة بتكون هائلة، لازم ضوابط قوية جداً. بيوم عائلة في رام الله المدار، التكنولوجيا بتكون مدمجة بطريقة عملية.
يعني ممكن ورشة عن سلامة الأكل المحلي مدعومة ببيانات الذكاء الاصطناعي؟ أو نقاش بالحي عن سياسات المياه بيستخدم الذكاء للمساعدة بالتحليل، بس القرار النهائي للناس. تمام. من هالتوازن الحذر منوصل للاحتمال الثالث الأكثر قتامة، عالم الفوضى والتشاؤم. هذا السيناريو اللي بنتمنى ما نوصله أبداً، لما تفشل كل جهود الإدارة والتنسيق. شو بصير بهالحالة حسب المصادر؟ انهيار بالصحة. ممكن يستخدموا الذكاء كأداة قمع أو حتى لتطوير أسلحة بيولوجية. يا لطيف. والتعليم؟ تدهور أكيد. والاقتصاد، الأمم المتحدة بتحذر من انكماش حاد. احتكار للثروة من شركات قليلة وبطالة جماعية؟ نعم. والحوكمة بتفشل، فساد، حروب تكنولوجية بدون أي ضوابط. مؤسسة راند حذرت من هيك سيناريو. والمصادر بتحكي كمان عن تدهور ثقافي، تضليل إعلامي وتزييف عميق؟ بالضبط. فقاعات معلوماتية وعزلة وكابوس أمني، حروب سيبرانية طول الوقت، أسلحة بتشتغل لحالها. وهون منرجع لسيناريوهات بوستروم الكارثية. صحيح، مثل استخدام الذكاء لتصميم ونشر أسلحة كيماوية أو بيولوجية بسهولة، أو حتى سرقة مواد نووية. والبيئة طبعاً بتكون ضحية كبيرة بكل هالفوضى. وصورة يوم عائلة في رام الله بهالعالم كيف بتكون؟ كئيبة جداً. مجتمع عايش بخوف وتأهب دائم، خدمات متقطعة، والذكاء الاصطناعي أداة للمراقبة والقمع. إذن 3 مسارات، يعني متباينة بشكل جذري. مستقبل واعد بس محفوف بالمخاطر، مستقبل متوازن بيحتاج حكمة وإدارة دقيقة جداً، ومستقبل فوضوي كارثي. هدفنا كان بس نعرض هالأفكار من المصادر لنفكر فيها سوا. وبالنهاية يمكن الدرس الأهم من كل هالقراءات مش بس التحدي التكنولوجي بحد ذاته، هو اختبار إلنا كبشر. اختبار لقدرتنا على الحكم الرشيد، على التعاون الأخلاقي. بالضبط. قدرتنا على اتخاذ قرارات حكيمة لمواجهة مصير مشترك عم بتشكل بسرعة هائلة. وهذا بيتركنا مع سؤال أخير يمكن، هل المهارة الأهم بعصر الذكاء الفائق ما رح تكون البرمجة أو تحليل البيانات، بل القدرة على التفكير الأخلاقي العميق وبناء أنظمة حوكمة تشاركية؟ تكون قادرة توجه القوة الجديدة؟ سؤال فعلاً بيستحق نفكر فيه كتير.